الحقيقة خاطرني نحب وعمل جو يتسمى، اما ما طولش وعاود زوز غنيات مرتين. المرة الجاية نحبوه يقعد اكثر ويغني لنا غنيته الاخرين خاطر عنده برشا غنيات. ما غنيناش الاغاني اللي نحبوهم الكل وخرج بكري تسمى، اما c'était bien، ما غنيش جن الهواء. شوية ملاحظات تنظيميه، لانه الصف اللي يوصل حتى rond-point مغادي وحتى القنطرة مغادي في الشمس، ما فما حتى وسائل وقاية للناس اللي تجي تلتزم وتحترم الصف. donc الحقيقة مش السوم نتاع ال ticket اللي هي غالية على الاخر وما عطاش حق ال spectacle. منين جيت؟ جيت من تونس، من اريانا. عمل جو؟ Ça va الحقيقة خاطرني نحب وعمل جو يتسمى، اما ما طولش وعاود زوز غنيات مرتين. المرة الجاية نحبوه يقعد اكثر ويغني لنا غنيته الاخرين خاطر عنده برشا غنيات اخرى. اعطينا parmi اللي غناهم، فما الغنيات معناتها اللي تحبهم انت، فما اللي تغناهم؟ برشا. ليل ورعد وبردوري، دنيا برا مجنوني، تلج مكوم ما بيزيح، صرتي عندي مسجوني. كهو. اي شفنا معناتها برشا جماهير يطالبوا بالاغنيه هذه، معناتها استنوها لكن للاسف ما غناها. الحقيقة ليه يغنيها هو، اما شوية على الاخر. مثلا فما غنيات طول فيهم وغنيات قصر فيهم، حبينا يزيد يطول وحبينا يغني غنيات اخرين خاطر عنده برشا choix، وغنينا كان شوية حاجات هذيك عليه. voilà. عموما تعدى ça a été ça va pas mal، كان ينجم يعمل ما خير خاطرنا مستنسين ما خير منه. اما مرة جاية نعطيوها. اول مرة تجي ولا c'est déjà جيت قبل؟ لا لا، اول مرة نجي وهذاك عليه حبيته يطول باش مرة voilà exactement. يمكن قبل كان يعمل خير هو، bon ما نعرفش، اما ان شاء الله المرة الجاية يعمل خير اكثر. c'est bon عمل جو تفرج؟ عمل جو محليه، ما غنيناش الاغاني اللي نحبوهم الكل وخرج بكري تسمى، اما c'était bien، ما غنيش جن الهواء وما غنيش. شنو اللي حبيتي يغنيهم parmi غنيات؟ جن الهواء، بالغراء، حكاية عاشق، pourtant غنى من الارشيف القديم هو، donc استنينا هذوما. mais اول مرة تجي ولا c'est déjà جيت قبل اللي هو ولا الكارتال؟ اللي non ويلك. لا وقتها انا j'étais mineure وقت اللي جا apparemment هو. خرج عموما معناتها خرج من فرهده عامله جو، بدلت اي ça va ça va، عملنا جو. تونس محليها ديما. انا كي نجي نقول j'adore la Tunisie، شعب نتاع حب وفرحه وجو وديما لاباس، ان شاء الله ديما لاباس. خرجت فرحانة؟ اي محلاها على الاخر، حفلة محلاها محلاها محلاها، عجبتنا الحفلة والاجواء وكل شيء، واهم حاجة فسخت لنا ال déception تاع حفلة البارح. معناتها حفلة البارح ما مشاتش بالنسبة لك انت؟ لا لا لا، مش كان بالنسبة لي انا، برشا خرجنا في وسط الحفلة، ما خرجنا ما بين كورال الاطفال والابتهالات، خاطر نحن في بالنا جايين الحفلة نتاع غناء مش ابتهالات وكورال. تعوضت اليوم، تعوضت c'est bon. فرهد تعمل جو، شفنا ثم شكون معناتها ثم غنيات استناهم باش يغنيهم وائل كفوري، لكن للاسف فما غنى غنيتك انت المطلوبة، فما خلط غنى غنيات قدم وغنيات جدد. باهي الغنيات اللي تحبهم انت c'est bon غناهم معناتها؟ اي محلاه جو محلاه، rien que عندنا احنا كاين مسموحة شوية ملاحظات تنظيميه، لانه الصف اللي يوصل حتى rond-point مغادي وحتى القنطرة مغادي في الشمس، ما فما حتى وسائل وقاية للناس اللي تجي تلتزم وتحترم الصف باش تدخل للحفله، ونقعدوا بثلاثة سوايع وبالاربع سوايع تحت الشمس، ما فماش حتى معناها ما فماش abri ولا حاجة تظلل هكا وعلاش فما كان deux points scanner، ما فماش اكثر، بما انه المسرح كبير وفي 10,000 يرفع 10,000 واكثر، deux points شوية الصف معناها les points هذوكم تاع اللي فركسوا فيهم deux كهو زاده شوية، donc شوية تعديلات تنظيميه وكهو. sinon به مهرجان. sinon اول مرة تجي لوائل الكفوري والا جيت قبل؟ مرتين قبل، هو عنده برشا ما جاش برشا. اي ça va. ثم فرق والا نفس الجو نفسه؟ نفس الجو، هو نفس الجو، هو عنده style معين، حتى كي يعمل اغنية جديدة ديما du même style، ne change pas. باهي donc انت من les fans اللي ما يفوتوا حتى حفلة لوائل؟ لا لا، مش fan وائل كفوري، انا fan مهرجان كرتاج. يعني على خاطر l'ambiance نتاع مهرجان نتاع كارتاج. المهرجان اللي احنا نجيوه من الصغرى، وراو كي نجيو مهرجان كرتاجيين معانا رصيد كامل نتاع ذكرياتنا، انا واخواتي كي كنا صغار وجيراننا، وما نفوتوش معناها حاجة هذيك، مهرجان نفتخروا به ومحلاه. خرجت فرحانه؟ لا، déçue على الاخر الحقيقه. الوقت ناقص، عاود برشا غنيات وما غناش هو ال public، نحن اللي غنينا. يعني هذا حاجة inattendue من وائل الكفوري. اي، surtout بعد ما غاب 9 سنين. Donc هو عنده 9 سنين ما جاش المهرجان كارتاج، ما صافحش الجمهور نتاعو. شفنا جزء من الجمهور، ثم غنايات طالب بهم لكن للاسف ما فماش. voilà، فما غنايات عاودهم مرتين وثلاثه، وغنايات ما فماش جمله. donc الحقيقة مش السوم نتاع ال ticket اللي هي غالية على الاخر وما عطاش حق ال spectacle. ندمت ولا ما ندمتش اللي جيت؟ bon. يعني quand même فما معناتها بدلت شوية الجو حتى كان. صحيت، bon ندم لي، mais معناتها ما نرجعلوش الحقيقه. اول مرة تجي؟ لا، مش اول مره. donc اذا عملنا مقارنه، قبل خير؟ قبل خير، قبل خير، كان يغني au moins. ممكن كبر زاد، الكبر يعمل. peut-être.